السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم أجد قرأ. إذا اليوم سنتطرق إلى دراسة درس جديد مخصص لتلاميذ السنة الثانية إعدادي مسلك دولي. هذا الدرس يحمل عنوان Les atomes et les molécules. Les atomes بالعربية هي الذرات. Les molécules كنقصد بها الجزيئات. إذا من خلال هذا الدرس غادي نتعرفوا على مفهوم الذرة، يعني نوسيون دو لاتوم، يعني سي كوا لاتوم، يعني اشنو كنعنيو بالذرة وشنو كنعنيو بلا موليكول اللي هي الجزيء. إذا نبدأ الدرس. لي زاتوم، لي زاتوم بمعنى الذرات. définition. L'atome c'est la particule la plus petite constituant de la matière. يعني الذرة هي أصغر جزء موجود في المادة. يعني إلا خدينا أي مادة كيف ما بغات تكون، أصغر عنصر كيكون ديك المادة غير قابل للتقسيم مرة أخرى، ما يقدرش نقسمه مرة أخرى. وكذلك هذا العنصر غير قابل، يعني كما قلنا غير قابل للتقسيم مرة أخرى، وما يمكنش نشوفوه بالعين المجردة. هذا العنصر اللي كيكون هذه المادة كنسميوه الذرة، كنسميوه لاتوم. يعني بصفة عامة جميع المواد كيف ما بغات تكون تتكون من ملايير الذرات. يعني أي حاجة، مثلا إلا خدينا قطعة ديال الخشب، في الداخل ديالها كاينين ملايير ديال الذرات، يعني ملايير ديال الذرات إلا اتحدوا كيعطيونا المادة. دونك l'atome كما قلنا c'est la plus petite particule qui constitue la matière. نمرو الفقرة الموالية. لو سامبول اي موديل دو لاتوم. لو سامبول كنقصدو به الرمز، يعني اشنو هو الرمز ديال الذرة، ثم لو موديل دو لاتوم بمعنى النموذج ديال الذرة. غنبداو بالرمز. L'atome symbolisé par la première lettre dans son nom latin et écrit par un majuscule, parfois une deuxième lettre et ajoutée et écrit en minuscule. دونك هنايا كيفاش كنرمزو للذرة؟ كنعرفو بأن الذرة كما قلنا في الأول هي أصغر عنصر يكون المادة، وهذه الذرة هي أهم حاجة كاينة في الكيمياء. لذلك علماء ديال الكيمياء عطوها ما يسمى رمز، يعني كل ذرة تختلف فيما بينها. دونك إلا كان الاختلاف بين الذرات بطبيعة الحال خصنا نعطيوها واحد الرمز، وهذا الرمز كل ذرة عندها رمز خاص بها كنميزو بين هاد الذرات. يعني باش نميزو بين هاد الذرات خصنا واحد الرمز خاص. هذا الرمز الخاص كنسميوه بالرمز الكيميائي، لو سامبول شيميك. هاد لو سامبول شيميك منين كنجيبوه؟ تو سامبلومون كنجيبوه منه لو نون لاتان، يعني الاسم اللاتيني. يعني كل ذرة عندها واحد الاسم اللاتيني ديالها، وكناخدو اول حرف من الاسم اللاتيني، يعني بروميير لتر دو سون نون لاتان، يعني الحرف الاول. ثم الا كانوا عندنا جوج ديال الذرات كيتشابهوا بنفس الحرف، يعني كيبداو بنفس الحرف، يعني دو زاتوم كي كومونس باغ ميم لتر، يعني كيبداو بنفس الحرف، هنا شنو كنديرو؟ ضروري خصنا نزيدو الحرف الثاني، ولكن بشرط هاد الحرف الثاني خص يتسمع كي سو برونونس، يعني ماشي الحرف الثاني اللي مكتوب، اللي كيتسمع. يعني بعض المرات كنلقاو بعض الحروف اللي هما دي لتر ميوي اللي ما يمكنش نطقوهم. دونك اللي كنسمعوهم هما اولا الحرف اللي كيتسمع اللي كنسمعوه هو اللي خصنا نكتبو. يعني مثلا غادي نعطيو بعض الامثله، يعني فقط غير باش نعرفوا كيفاش نعطيو الرمز. الرمز كناخدو من الحرف الاول اللاتيني ثم الحرف الثاني الذي ينطق فقط لا غير. اذا ناخدو نمرو الفقرة الموالية. دونك بوغ سيميلي لاتوم نو زوتيليزون ان موديل. يعني هنايا باش نعطيو واحد النموذج ديال الذرة. هاد النموذج ديال الذرة هو عبارة عن نموذج كنمثلو هاد الذرة من خلالو،
عن طريق كريات، وكل كرية كتختلف باللون وكتختلف كذلك من حيث القد كنقصدو به مثلا من حيث الحجم، يعني كل ذرة مثلا كاين اللي عندها حجم كبير، كاين اللي عندها حجم صغير إلى غير ذلك. إذا pour simuler l'atome nous utilisons un modèle composé de boules de différentes couleurs كما قلنا، يعني كيتكون من مجموعة من الكريات ذات ألوان مختلفة et de taille كذلك حجوم أو لا أحجام عفوا مختلفة كذلك dont les dimensions sont proportionnelles aux dimensions réelles de l'atome. يعني كل ما كانت الذرة كبيرة كل ما كنمثلوها بكرية أكبر، كل ما كانت الذرة أصغر كل ما كان عندنا كرية صغيرة كذلك. إذا نمر إلى بعض الذرات الأكثر استعمالا في الكيمياء. دونك عندنا واحد الجدول كيوضح لنا بعض الأمثلة اللي كنستعملوها بزاف. عندنا 3 كولون، عندنا نو دو لاتوم يعني الاسم ديال الذرة، لو سامبول اللي هو الرمز، ثم لو موديل اللي هو النموذج الذري. أول ذرة عندنا ذرة الهيدروجين، دونك أول حرف من هيدروجين اللي هو لا لتر اش، يعني حرف اش، كناخدو هذا الحرف الأول وكنحطوه في لو سامبول، ثم بعد ذلك كناخدو واحد الدائرة تكون صغيرة وكنلونوها بالأبيض. دونك لو موديل اتوميك ديال الهيدروجين سي اون بول بلانش، كرة بيضاء. يعني يقدر مثلا الأستاذ يعطيكم مثلا في الفرد واحد الكرة بيضاء ويقول لكم شنو هي هاد الذرة، هاد الذرة هي ذرة الهيدروجين، سي لاتوم ديدروجين، سون سامبول سي اش، الرمز ديالها اش، او لا يعطيكم اش يقول لكم شنو هو الموديل اتوميك ديالها. نمر الى الذرة الموالية، ذرة الكربون، لو كربون. دونك كربون الحرف الاول اللي هو سي، دونك كتشوفوا جميع، دونك سي كنرمزو لذرة الكربون، وكذلك كناخدو واحد الدائرة وكنلونوها بالاسود بحيث تكون كبيرة شوية على ذرة الهيدروجين. ثم بعد ذلك نمر الى الذرة الموالية اللي هي ذرة الازوت. ذرة الازوت عندنا اسم اخر اللي كتسمى لو نيتروجين، وكناخدو حرف الاول من نيتروجين اللي هو الحرف ان، ثم كنديرو بطبيعة الحال واحد الكرية ذات لون ازرق، ولكن بشرط يجب دائما احترام هاد الحجوم اللي كاينين هنايا، يعني هاد الحجوم تقريبا كيمثلوا الحجم ديال الذرة الحقيقي. ثم ذرة الأكسجين. ذرة الأكسجين أول حرف من أكسجين اللي هو الحرف O، وكنمثلوها بواسطة كرية ذات لون أحمر. سوفخ هي ذرة الكبريت، يعني هذا الاسم هو اسم مشتق من الاسم العربي، يعني سوفخ بمعنى صفر. هاد الصفر هي واحد المادة اللي هي مادة الكبريت، سموها العرب بالصفر. لماذا؟ لأن اللون ديالها أصفر. يعني هاد المصطلح أو هذا الاسم هو اسم مستنبط من اللغة العربية. سوفخ أول حرف من سوفخ اللي هو اس، وكنمثلوه بواسطة واحد الكرية اللي هي كرية صفراء. ثم أخيرا عندنا كلور. لاحظوا معايا كلور أول حرف من كلور شنو هو السي. دونك هنايا عندنا إشكال كما قلنا في الأول، عندنا ذرة الكربون كتبدا بالسي، وعندنا فوالا كربون بالسي، وعندنا لو كلور بالسي. دونك اشنو قلنا؟ فاش كيكون عندنا جوج ديال الذرات كيبداو بنفس بنفس الحرف، كنمشيو ولا كنزيدو حرف ثاني، ولكن بشرط هذا الحرف الثاني هو حرف ينطق. دونك غادي نقراو هاد الذرة. دونك هاد الذرة إلا قريناها كنسميوها كلور. دونك اش واش كنطقوها؟ لا، سي اون لتر ميت ما كتنطقش. دونك اشنو هو الحرف اللي كيتنطق الثاني اللي هو ال، كلور. دونك هنايا سي الحرف الاول كيتكتب كبيرا يعني ماجيسكول سي،
والحرف الثاني خص يتكتب صغير، يعني بلا لتر مينوسكيل ال. دونك سي ال هو لو سامبول، الرمز ديالاش ديال ذرة الكلور، ذرة كلور. ثم كنمثلوها بواسطة واحد الكرية اللي هي ذات لون أخضر. إذا من هنا كيتضح لنا بأن كل ذرة عندها واحد رمز خاص، سامبول شيميك سبيسيفيك، وعندنا موديل اللي هو نموذج خاص. هذا النموذج كنمثلوه بواسطة كريات ذات ألوان مختلفة وحجم كذلك مختلف، يعني كل ذرة عندها واحد الحجم وواحد اللون مختلف، وكذلك عندها رمز مختلف. ثم نمر إلى الفقرة الموالية اللي هي فقرة الجزيئات. الجزيئات كما قلنا في الأول بالفرنسية كتسمى لي موليكول. دونك غادي نديرو لا ديفينيسيون. لا ديفينيسيون هو التعريف. اشنو كنقصدو ب لا molécule يعني بالجزيئة. La molécule est la plus petite partie d'un corps pur qui conserve les mêmes propriétés chimiques de ce corps. Donc كما قلنا الجزيئة هي أصغر عنصر يكون جسم خاص. فاش كنقول ان كور بور، اشنو هو كور بور؟ كور بور هو واحد الجسم كيتكون من مادة وحدة. العكس ديال كور بور هو ميلونج، قريتوها في السنة الأولى إعدادي. كاين عندنا لي ميلونج. لي ميلونج هو واحد الخليط، يعني واحد الخليط، واحد الجسم كيتكون من بزاف ديال المكونات. فاش كنلقاو واحد الجسم كيتكون من مادة وحدة كنسميوه كور بور. دونك فاش كناخدو واحد الجسم اللي هو كور بور، أصغر عنصر فيه اللي هو لا موليكول. بالمناسبة هاد لا موليكول اللي هي الجزيئة اشنا هي؟ الجزيئة فقط هي عبارة عن اتحاد الذرات. يعني مثلا فاش كتلقى واحد الذرة كتجمع مع اختها ياك، اولا كيتجمعوا مع ذرات اخرى مختلفين، فاش كيتجمعوا كيتحدوا هما اللي كيعطيونا جزيئة. يعني الا دخلنا مثلا لواحد المادة او لواحد الجسم، في الداخل ديالو شنو كنلقاو الجزيئات، وفي الداخل ديال الجزيئات كنلقاو ذرات. هادشي اللي خصنا نعرفو ونفهموه مزيان. Donc une molécule est un ou plusieurs atomes interconnectés كما قلنا. يعني الجزيئة هي مجموعة من الذرات اللي كتكون مرتبطة بيناتها، وهاد الذرات ces atomes sont similaires ou différents. دونك هاد الذرات او هاد الجزيئات عفوا، هاد الجزيئات يمكن أن تكون ناتجة عن ذرات متشابهة أو لا ذرات مختلفة. يعني نقدروا نلقاو واحد الجزيئة كتكون من ذرات كيتشابهوا مع بعضياتهم، وكيكون عندنا جزيئات كتكون من ذرات مختلفين. فورمول دون موليكول يعني الصيغة، كيفاش كنكتبوا الصيغة ديال الجزيئة. يعني في الأول هضرنا على لو سامبول ديال لاتوم، يعني كيفاش كنكتبوا الرمز ديال الذرة. دابا نهضروا على الرمز او الصيغة ديال الجزيئة. La molécule est représentée par une formule qui contient les symboles des atomes qui la constituent. Puis nous ajoutons le nombre de chaque type d'atome à droite et en bas de son symbole. دونك هنايا كيوضح لنا كيفاش غادي نكتبوا الصيغة ديال الجزيئة. دونك la molécule اللي هي الجزيئة est représentée par une formule qui contient les symboles des atomes. دونك هنايا اشنو كيقصد؟ كيقصد بان الصيغه ديال الجزيئه تكتب عن طريق عن طريق كتابه الذرات التي تكونها. يعني مثلا الا خدينا واحد الجزيئه معينه كتكون من ذرات الكربون وذرات الهيدروجين كنكتبوا سي وكنكتبوا اش، ولكن ما نساوش باللي ضروري خصنا نزيدوها هي مكتوبه. Puis nous ajoutons le nombre de chaque type d'atome. يعني ضروري خصنا نزيدو أعداد ديال الذرات اللي كيكونوا هاد الجزيئة. يعني مثلا تقدر تلقى واحد الذرة فيها جوج ديال الكربون، دونك كنكتبو سي وكنكتبو تحت منها جوج، أولا كنلقاو مثلا واحد الذرة فيها الهيدروجين 4، دونك كنكتبو اش وكنكتبو تحت منها 4. دونك ا droite في اليمين ولتحت et en bas de son symbole. دونك نمر إلى الفقرة الموالية. représentation des molécules يعني تمثيل الجزيئات. يعني كما شفنا
بالنسبة ليزاتوم قلنا بأن chaque atome est caractérisé par un symbole يعني بواحد الرمز، وعندها واحد لو موديل، واحد نموذج اللي هو ان موديل موليكولير اللي هو نموذج دقائقي، وكنمثلوه بواسطة كريات دي بول كي سون كاركتيريزي بمعنى اللي كيتميزوا qui sont caractérisés par des couleurs différents et des volumes aussi différents، يعني لي طاي ديالهم كيختلفوا على حسب الذرة. دونك هنا غادي نمروا لا موليكول. قلنا بالنسبة لا موليكول هي فقط اتحاد ديال مجموعة من الجزيئات، فاش كيتحدوا بيناتهم كيعطيونا لا موليكول. دونك دابا نهضروا على سكون ابيل لا ريبريزونطاسيون، يعني كيفاش نمثلوا كل جزيئة. في هذا الجدول عندنا مجموعة من الجزيئات اللي غادي نهضروا عليهم في هذه السنة اللي كاينه عندكم في المقرر ديال السنة الثانية إعدادي مسلك دولي. دونك غادي نبداو بأول جزيئة. عندنا لو كنعرفوه الجميع اللي هو الماء. الصيغة ديالو لا فورميل شيميك، الصيغة ديالو الكيميائية كتكتب على الشكل التالي H2O. H اللي هو الرمز ديال ذرة الهيدروجين، جوج كنكتبوها لتحت على اليمين ولتحت باش نبينو بان هاد الذرة او هاد الجزيئة عفوا راه كتكون من جوج ذرات ديال الهيدروجين، ثم او اللي هي ذرة الاكسجين. لو ديهيدروجين عندنا H2 اللي هو ثنائي الهيدروجين. لو ديوكسيجين غاز ثنائي الاكسجين اللي هو O2. لو ديوكسيد دو كربون اللي هو غاز ثنائي اكسيد الكربون CO2. لو مونوكسيد دو كربون اللي هو غاز احادي اكسيد الكربون اللي هو CO. ثم لو ميثان اللي هو غاز الميثان اللي هو CH4. ثم لو ديازوت اللي هو N2 اللي هو غاز ثنائي الازوت. اذا هنا غادي نهضروا على لا كومبوزيسيون اون اتوم، يعني المكونات ديال الجزيئه، يعني هاد الجزيئه مناش كتكون اولا شنو هما الذرات اللي كيكونوا هاد الجزيئه. غنمروا لاول جزيئه كما شفنا كما هضرنا عليها اللي هو جزيئه الماء لو. لاحظوا معايا لا فورمول شحال فيها من ذرات الهيدروجين، فيها جوج، دونك نكتبوا 2 هيدروجين ووحده ديال الاكسجين. دونك دابا غادي نمروا لو موديل موليكولير. لو موديل موليكولير راه بحالو بحال لو موديل اتوميك. هنا شنو كنديروا؟ تو سامبلومون كناخذوا لي زاتوم يعني الذرات اللي كيكونوا هاد الجزيئات، و كنعطيو كل ذره بالنموذج ديالها. مثلا في هذا المثال عندنا ذره الاكسجين. ذرة الاكسجين كنمثلوها بواسطة كرية بلون احمر، ثم عندنا جوج ذرات ديال الهيدروجين كنمثلوهم بواسطة كريات بيضاء، يعني غادي ندير واحد الكرية حمراء مربوطة بجوج ديال الكريات بيضاء. اذا هي. ثم نمر الى المثال الثاني لو ديهيدروجين H2 فيه جوج ديال لاطوم ديال الهيدروجين، يعني جوج ديال الكريات بيضاء. ثم ديوكسيجين عندنا جوج ديال لاطوم ديال الاكسجين، دونك غنديرو جوج كريات حمراء. ديوكسيد دو كربون فيه واحد ذره ديال الكربون اتوم دو كربون تما كتبتهاش، ثم جوج ديال لي زاتوم ديال الاكسجين، دونك غادي نديرو كريه بلون اسود وجوج كريات بلون احمر، دونك هما. ثم الاكسيد دو كربون فيها واحد لاتوم ديال الكربون وواحد لاتوم ديال الاكسجين، يعني كريه بلون اسود والاخرى بالاحمر. لو ميثان عندنا وحده ديال الكربون وربعه ديال الهيدروجين، دونك غنديرو كريه بلون اسود محاطه بربعه د الكريات بيضاء. ثم عندنا N2 اللي هي اولا اللي هو غاز ثنائي الازوت، جوج ديال لاتوم دازوت، يعني جوج ديال الذرات ديال الازوت، بمعنى جوج كريات زرقاء. اذا نمر فقره اخرى من هذا الدرس اللي هي فقره اساسيه
corps pur simple et corps pur composé. كما قلنا في الأول بلي لو كور بور كنقصدو به الجسم الخالص، يعني الجسم اللي كيتكون من مادة وحدة، والعكس ديالو هو الجسم أو عفوا الخليط اللي هو ميلونج. دونك في هاد الدرس غادي نهضرو على لي كور بور، يعني الأجسام الخالصة فقط. دونك لي كور بور كتنقسم لجوج ديال الأقسام. عندنا لي كور بور سامبل اللي هو الجسم الخالص البسيط، وعندنا كور بور كومبوزي اللي هو الجسم الخالص المركب. دونك غنبداو بلو كور بور سامبل. اشنا هو لو كور بور سامبل اللي هو الجسم الخالص البسيط؟ celui dont la molécule est constituée d'un même type d'atome، يعني عبارة عن واحد الجزيئة اللي كتكون من نفس الذرات أو لا من ذرات متشابهة. بحالاش اكزومبل O2 عندنا جوج ديال الذرات ديال الأكسجين، عندنا H2 اللي هو لو ديهيدروجين اللي هو كيتكون من جوج ديال الذرات ديال الهيدروجين دائما نفس الذرات. لو تريوكسيجين عندنا ثلاثة ديال الذرات ديال الأكسجين. ثم نمر إلى الجسم الآخر اللي هو الجسم الخالص المركب لو كور بور كومبوزي، celui dont la molécule est constituée d'atomes de type différent، هو العكس، يعني هو عبارة عن واحد الجزيئة اللي كتكون من ذرات مختلفة. بحالاش اكزومبل لو مونوكسيد دو كربون اللي هو سي او كيتكون من ذرة ديال الكربون وذرة ديال الأكسجين. عندنا لو كلورور دو صوديوم كيتكون من ذرة ديال الصوديوم ان ا وذرة ديال الكلور سي ال، يعني مختلفين. ثم عندنا لو ميثان اللي كيتكون من ذرة ديال الكربون سي او 4 ذرات ديال الهيدروجين. دونك هنا كنهضروا على ان في الجزيئه فاش كتكون من ذرات مختلفه كنهضروا على كور بيور كومبوزي، الا كتكون من ذرات متشابهه كنهضروا على كور بيور سامبل. بعد غادي نهضروا على لو موديل موليكولير دو لير، يعني النموذج الجزيئي ديال الهواء. هضرنا على الهواء وقلنا بان الهواء كيتكون من مجموعة من الغازات، من أهمها غازين. عندنا أهم الغازات اللي كيكونوا الهواء هما جوج، هضرنا عليهم في الدرس الثاني. عندنا غاز ثنائي الأكسجين قلنا كيمثل تقريبا 21%، وعندنا غاز ثنائي الأزوت اللي كيمثل واحد تقريبا 78%، وكتبقى لنا 1% اللي هي الغازات الأخرى. دابا غادي نهضروا على لو موديل موليكولير، يعني كيفاش غادي نمثلوا الهواء بواسطة واحد النموذج جزيئي. قلنا بأن الهواء كيتكون من جوج ديال الغازات. عندنا غاز ثنائي الأكسجين اللي هو لو ديوكسيجين، وهضرنا على لو ديوكسيجين قلنا بأن لو ديوكسيجين الصيغة ديالو لا فورميل شيميك ديالو هي O2 O2، بمعنى كيتكون من جوج ذرات ديال الأكسجين. اشنا هي جوج ذرات ديال الأكسجين؟ بمعنى جوج كريات حمراء. جيد، جوج كريات حمراء. إذا لاحظوا معايا عندنا لو موديل موليكولير ديال لو ديوكسيجين كنرمزو ليه بجوج كريات حمراء. علاش؟ حيت لا فورمول ديالو هو لو ديوكسيجين. لو ديازوت كنرمزو ليه بجوج كريات زرقاء كما كتشوفوا في الشكل. دونك لو موديل موليكولير دو ديازوت. دونك بالنسبة لا représentation moléculaire de l'air، conclusion، dans un corps pur، يعني في أي جسم، في الجسم الخالص toutes les molécules sont identiques، يعني جميع الجزيئات كلها متشابهة. L'air est un mélange de molécules de différents corps purs. الهواء عبارة عن خليط ماشي جسم خالص. L'air est un mélange de molécules différents، يعني إلا لاحظتوا معايا مثلا هاد القنينة كنلاحظوا بأنها كتكون من مجموعة من الجزيئات المختلفة. دونك إلا كان عندنا جزيئات مختلفة هنا كنقولوا بأن الهواء عبارة عن خليط وليس جسما خالصا. دونك il contient 4 fois plus de molécules de diazote. دونك إلا لاحظنا وحسبنا عدد الجزيئات اللي عندنا في القنينة هنايا شحال من جزيئة عندنا. دونك هنا كيبان لنا بأن عندنا جوج جزيئات باللون الأحمر، عندنا وحدة وعندنا وحدة هي جوج. بالنسبة للجزيئة ديال الأزوت إلا حسبناهم غادي نلقاو شحال؟ 1 2 3 4 5 6 7 8.
بمعنى 4 أضعاف ديال le modèle moléculaire ديال le dioxygène. Donc, كما قلنا, elle contient 4 fois plus de molécules de diazote que de molécules de dioxygène.